السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد لملعب مدينة طنجة الكبير. اليوم غنشوفوا آخر التطورات لإزالة سقف الملعب طنجة الكبير وكذلك الإنارة القديمة. كما كتشوفوا الإخوان، راه مونطا واحد الكروة جديدة تا هما باش يعاونوا بها الخدمة ديالهم لإزالة السقف. أنا نوريكم داكشي اللي كيزولو من السقف، داك الحديد وداك الصوفة، هما كيبان لكم داك الصوفات. هاد الحديدة الإخوان اللي منزل في الأرض وهاد الصوفة، هاد الشي كامل زال من السقف. هذا الحديد الزرق اللي في الأرض وهاد الصوفة، هادو كاملين تم إزالتهم من السقف. الإخوان من الناحية ديال الإنارة، هاد الجهة هادي قريب يساليوها، وباقا الجهة أخرى ديال هيركوليس راه باقي ما بداوش فيها الخدمة، باقا كاملة. الإخوان هادو ديك الإطارات الحديدية ديال الإنارة القديمة اللي كتشوفو هادو كامل. هاد الجهة ديال الإخوان هادي باقي ما بداوش فيها الخدمة، لحقاش الجهة الأخرى راه قريب يساليوها ويبداو في الخدمة في هادي. الإخوان لاحظوا معايا هو كيبان السقف محيد من الداخل. الإخوان اللي باقي مشترك في القناة يشترك ويعمل شي ويخلي شي commentaire زوين.